أيها السامعون الكرام، حتى قبل النبوة لو كانت هناك أي خصومة بين الناس في مكة، فإن النبي صلى الله عليه وسلم إمام الكونين، سيدنا ومولانا، رحمة العالم، روح العالم، ذلك الرجل الذي نزلت عليه والضحى، نزلت عليه والليل، الذي ناداه ربه فقال له طه وقال له ياسين. النبي صلى الله عليه وسلم كان ينصف الناس ويعطيهم حقوقهم، كان يحل بينهم جميع خلافاتهم، كان يبطل جميع خصوماتهم، ينهي خصوماتهم ومشاكلهم، كان يرد الفساد، حفظ القبيلة كلها من الفساد، سواء كان داخل الأسرة أو داخل القبيلة أو كان بين اثنين. علينا مثله أن نعمل على رد الفساد وردعه، سواء داخل المسجد أو داخل الحي أو داخل البيت أو داخل البلاد كلها. ماذا يفعل العلماء؟ العلماء لا يعرفون إلا قال الله وقال رسول الله. العلماء ورثة الأنبياء، العلماء هم ورثة النبي صلى الله عليه وسلم. ماذا يعني هذا؟ إننا نرث سيرته ونرث عزمه ونرث علمه ونرث عمله ونرث رسالته. إن النبي صلى الله عليه وسلم مات بجسده. نحن الذين نحارب الفساد ونرفع أصواتنا عالية لحماية الإسلام. هل هذا واجبنا أم ليس كذلك؟ أجيبوني. هل هذا واجبنا؟ هناك جملة في البنجابية تقول إما أن تحرك فمك أو لسانك أو تحرك يدك. إن الذي يعمل لا يتكلم والذي يكثر من الكلام لا يعمل. فهل نحن سنكثر الكلام أم سنكثر العمل؟ أجيبوني بصوت عالي، أنا لا أسمع. ما هذا الصوت؟ ارفع صوتك أنت وياه. هل ستدعمون الإسلام؟ هل ستدعمون رد الفساد؟ الناس يدرسون. أين وصلوا؟ إلى بيت الله الحرام. هل تريدون الذهاب إلى هناك، إلى المدينة المنورة؟ أنتم لا تعرفون من هو في المدينة. أنتم لا تعرفون أن هذا بيت الله، بيت الله. ألا تتقون الله؟ ألا تخافون؟ أنتم لا تعرفون ماذا يعني بالنسبة لنا بيت الله. أين أنتم تمضون؟ نحن أبابيل، نحن الأبابيل التي تحمل السجيل إذا فكر أحد أن يقترب من بيت الله تعالى. صيحوا لبيك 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 اللهم لبيك. يا إخوان، أنتم هل تتحملون الفساد؟ هل تتحملون القيام بالعمليات الإرهابية والإجرامية في المدينة؟ أي مدينة وليست أي مدينة. إننا نتحدث عن مدينة رسول الله. هاي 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 هاي. ليس هناك حسن في الدنيا مع حسن رسول الله. ما شاء الله. الأموال ليست جميلة، الأموال تبقى مالا، تذهب وتأتي. الحسن في الدنيا والجمال هو حسن النبي صلى الله عليه وسلم. يا أيها المشتاقون إلى المدينة، اخرجوا إلى الشوارع، نادوا افتحوا لنا طريق المدينة كي نصل. تعالوا نحن نتحدث عن المدينة، نحن نتحدث عن روضة الرسول صلى الله عليه وسلم. نحن نموت، نقدم أرواحنا فداء للمدينة
وقمعا للذي يريد أن يستهدف المدينة. ما شاء الله ما شاء الله. تعالوا تعالوا. إننا نكحل عيوننا برؤية مدينة النبي صلى الله عليه وسلم وبرؤية نخيل يثرب. كان لنا شيخ قيل له أن هذا الشماغ حطة الرأس الرومان جاءت من المدينة، فقال له المريد: ليس هناك معامل في المدينة تعمل الرمال الذي هو الشماغ العربي يعني. لم تصنع في المدينة لأن في المدينة ليس هناك مصانع للنسيج. فقال له: ليس هناك مشكلة، إذا ذهب هذا الشماغ إلى أسواق المدينة فلو قولوا سبحان الله حتى أخبركم ماذا قال. ارفعوا أصواتكم، ما هذا الصوت الضعيف؟ قولوا قولوا. لم تفهموا، للأسف لم تفهموا ماذا أريد أن أقول. إن الشماغ إذا طاف بساحات المدينة، لو دخل سوقا من أسواق المدينة كما قال سيدنا يوسف، قولوا كما قال سيدنا يوسف، أري قولوا. والله ما فهمت شو اللي حكى، بس حكى شيء جميل عن سيدنا يوسف وعن جمال زليخة وجمال سيدنا يوسف وفتنتها به. أنت فهمت ماذا قال؟ الصوت لم يأتي. تعالوا يا إخوان، أريد أن أقول أن الذي ينظر إلى أرض الحرمين ويل له. القرآن دي لنا أم ليس كذلك؟ قولوا: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. إن مدينة النبي صلى الله عليه وسلم ستبقى عامرة، ستبقى قائمة، ستبقى محفوظة. آباد رهيقة يعني عامرة، صحيح، عامرة بأهلها. مصطفى الآن يكفي تصوير. أن قلوبكم حزينة وأن قلوبكم تتميز بالغيظ، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم قال يوم فتح مكة: لا تثريب عليكم اليوم. والذين يقولون لبيك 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 يا إسلام، لبيك لبيك، نعرة تكبير. تفضل اجلس أيها الحاج. يا إخواني، إن القلة والكثرة لا تؤثر أبدا في الغلبة والنصر، وإننا إذا لم نأخذ حقنا بأيدينا فلن نستطيع أن نأخذه. لقد قام المحتلون بتدمير أوطاننا، فمن يقول أنني لا أدافع عن وطني بروحي. طبعا هذه أنشودة. إن الغلمان والعبيد لا يحررون أوطانهم ولا يحررها إلا الأحرار. الإسلام أجيبوا. باكستان رسالة الإسلام. يا أخي الصوت ضعيف لا يعجبني، أريد صوتا أعلى. ونحن نقول باللغة الفارسية: إن عمر الإخوة لو استمر
1000 سنة فإنه كسنة، ولو استمر 100 سنة فإنه كشهر، ولو استمر شهرا فإنه كيوم، ولو استمر أسبوعا فإنه كساعة. تعرف أردو فارسي؟ قدم كله في الفارسي، يتحدث بالفارسي. كان يتحدث بالفارسي، تكلم أجزاء كثيرة بالفارسي.